الانسان العراقي منافق. الانسان العراقي متعصب. الانسان العراقي ابد ما راح يصير براسه خير. يابا نريد نشتغل من رخصتك اخوي. انت كذلك ما راح يصير براسك خير. تعودنا نسمع هالكلام وصار اللي يقول انا عراقي وافتخر ما يظل واحد ما يحشش عليه وينتقده. راح اسولف لك سالفة واذا بيها شيء غلط اكتب لي عندك غلط. العراقي لما يتزوج اصدقائه هداياهم تجهز له بيته كله، اللي عليه الثلاجة واللي عليه المبرده واللي عليه التلفزيون، هذه عندنا بالعراق. العراقي لما يوقع بنكبه ويموت له احد، في الكثير من محافظاتنا كل معارفه لما يحضرون للعزاء ينطوه اموال يسموها واجب حتى يشيلون عنا تكاليف مجلس الفاتحة وغيره. هذه عندنا بالعراق. النازحين بالعراق 3,600,000 نازح بحسب إحصائيات وزارة الهجرة والمهاجرين. كلنا شفنا شلون الناس ما قصروا وياهم، أهل المحافظات حملوا سياراتهم أكل وملابس وفرش وبطانيات وحتى مستلزمات صحية يا شعب بالعالم مسويها. هذه عندنا بالعراق. كلش عادي عندنا لما واحد عنده مناسبة وبيته صغير جيرانه يعطيه بيته، مرة يحول بيته مطبخ للضيوف، مرة مكان قاعدة واستراحة، مرات حتى يهيئ لبيته بس للمغاسل والصحيات. هذه عندنا بالعراق. مستحيل تشوف لك شايب سيارته عاطلة بالطريق ما تصفط سيارتك وتنزل له، حج نساعدك، محتاج شيء نوقف وياك، نوصلك للبيت. هذه عندنا بالعراق. حتى للاموات اكو وفاء، مستحيل تمر عليك فترة طويلة وانت ما زاير قبور امواتك، ودائما تشوفنا نطبخ اكل ولو كمية بسيطة ونوزعها بثواب امواتنا اللي ربما صار لهم 20 او 30 او 40 سنة متوفين. هذه عندنا بالعراق. بالمناسبات الدينية الكرم العراقي يبين على اصوله، لما يجون ملايين وهم ما جايبين وياهم لا اكل ولا شرب ولا حتى مفكرين بسكن او فنادق. هذه عندنا بالعراق. خل افاجئك شوية، معهد جالوب الامريكي سوى دراسة عن اكثر الشعوب عاطفة بالعالم، العراق طلع الاول عربيا والسابع عالميا. الدراسة نشرتها The Independent البريطانية. بعد موقع Target Map سوى دراسة تحليلية بإشراف عالم النفس البريطاني ريتشارد لين عن أذكى شعوب العالم، العراق طلع مركزه 20 عالميا والأول عربيا. أرجوك أبوس راسك، كافي نحكي على أرواحنا ونحسس أنفسنا بالحقارة ونجلد ذواتنا. صح إحنا عندنا سلبيات وكل مجتمع ما يخلو من السلبيات، بس ثق إيجابياتك أكثر. هسه عندك استعداد تفتخر بكونك عراقي لو لا؟ إذا حسيت مجتمعنا محتاج لهذا الكلام سوي share للفيديو، وإذا عندك صديق مثل هذا أبو النرجيلة اللي خبلنا قبل شوية سوي له mention. كل العراق.